نتواجد بإحدى ورشات نجارة الألمنيوم. إقبال كبير في السنوات الأخيرة على معدن الألمنيوم. عدد من المنازل والشركات وأوراش البناء أصبحت تفضل استعمال الألمنيوم عوض الخشب، قطاع يعرف حالياً انتعاشاً مهماً حسب رأي المهنيين، حركة اقتصادية ورواج في سلع الألمنيوم ووفرة في العرض بالإضافة إلى تزايد في معدلات الطلب، كلها عوامل ساهمت في تزايد مقاولات نجارة الألمنيوم. مقاولات عديدة اختارت العمل في قطاع الألمنيوم، حرفيين ومهنيين كثر اتجهوا إلى امتهان هذه الحرفة. مقاولات نجارة الألمنيوم مرتبطة دوما بظروف سوق البناء وتقلباته. الرواج هو اصلا مرتبط شويه بالبني، كما كنعرفوا في هذا الوقت ديال الشتا كيكون البني يلاه خدام. حنا عندنا علاقه بلا فينيسيون، يعني من شهر 4 الفوق كتكون الخدمه اكثر، كتكون الخدمه هذا الوقت، ولكن اكثر كتكون في الصيف. بالنسبه للاثمنه، الاثمنه كلها بروفيلي والثمن ديالو كاين على حسب لاكام، يعني كاين اللي ايكونوميك تيكون الثمن ديالو رخيص مثلا بين 500 حتى 650، كاين اللي موين تيكون بين 700 حتى 900 حتى 1000 درهم، كاين لا هوت كام كتكون تقريبا كدير حتى 1300 1400 درهم. صناعة نافذة واحدة لا يتطلب الوقت الكثير، لكن مهارة الصانع أو نجار الألمنيوم لابد من حضورها. بالنسبة للنافذة كتبدا أول حاجة بالعبار، كتاخذ العبار ديالها وكتبدا تقطع الكادر كما شفنا في الطونسونوز، من بعد كتقطع عاوتاني العمارة اللي هي الدفة اللي كتمشي وكتركب لها الجاج ديالها. الكادر كيتجمع بالكلام ديالو واي بروفيلي عنده لي زاكسسوار ديالو اللي خاصين به. بالنسبه للنافذه وحده ابوبري تقريبا 20 دقيقه باش كيعطينا نافذه وحده. هذه ديزاين فيها المراحل كامله. نجارة الألمنيوم من المهن الحرفية التي أصبحت تدرس في معاهد التكوين المهني، مهنة ساهمت بشكل قوي في فتح أبواب الرزق على عدد من الحرفيين، جل العاملين هنا مؤهلين في نجارة الألمنيوم. ديبيتور هو مبتدئ اللي غيبدا يقطع الألمنيوم، من بعد كندوزو للمرحلة الأخرى وهي سميتو المونتاج. كاين دري عندنا دري كومبيتون سبيسيال اللي كيديروا سميتو المونتاج، من بعد دري اخرين كنكومونديو العبارات ديال الدجاج ديالنا، كيركبوا لنا الدجاج ديالهم وكنحطوا على برا صافي، من تما كيبقى جاهز للكليان. لا شك أن أشكال هذه النوافذ وقدرتها على تحمل ظروف الطقس دفعت بالمستهلك إلى الإقبال عليها. على الطلب ولات في المتناول ديال الجميع بصراحة، لأن افون ما كانش الألمنيوم ما يقدرش يديروا أي واحد. دابا ولاو دي بروفيلي اللي رخاص، يعني حتى بالنسبة للثمن ديال العود كما كنلقاو في الألمنيوم مثلا في ديغام في مستويات كل واحد الثمن ديالو، راه العود بحال هكا. كاين تيبدا من البواروج، كاين الروكو، كاين الشوك، كاين العرعار، كاين، ولكن بالنسبه للالومنيوم الثمن ديالو يعني حاليا ولا مشجع لاي واحد. ما بين 150 درهما الى حدود 1500 درهم ثمن القطعه الواحده من معدن الالومنيوم. الاختلاف ديال الاثمنه اختلاف مهم، فالمنتوجات في المنتوجات ليكونوميك هي الاثمنه ديالها مثلا الى جينا نتكلموا على لي باغ، يعني المنتوجات هذه ما كتعداش 150 درهم لا باغ. وإلا تكلمنا على المنتوجات المتوسطه فالثمن ديالها كيكون زايد بواحد النسبه ديال 20% على المنتوجات هذا. وإلا جينا نتكلموا على المنتوج الجيد فهو منتوج كيكون زايد بحوالي ما بين 50 حتى 100% على المنتوج العادي. منتوجات رغم ارتفاعها في الثمن بدأت تأخذ مكانها في السوق المغربية، خصوصا فيما يتعلق بالنوافذ والأبواب، حقيقة يؤكدها أغلب المهنيين. اللي تيكون بالنسبة ما بين هذا النوع هو في الشكل ديالو، الديزاين ديالو تيكون مختلف، لأن العادي تيكون كلشي ديالو عادي سامبل، تيكون هنا عنده يعني الشكل هذا تيكون جاي دغوا يعني بلا، وكيكون
يعني كلشي ديالهم سامبل ما كاينش اختلاف. اما اللي تيكون شويه زايد عليه في الثمن تيكون عنده واحد ديزاين اختلاف، تيكون واحد الرسومات خفيفه، يعني في الشوفه تيبان لك واحد الشريط دايز فيه هكا، ولا واحد تموجات في النوع ديال الالومنيوم. في هذا الاتجاه هو فاش يكون واحد الاختلاف ديال الثمن طفيف، يعني ماشي بزاف، يعني واحد 6% حتى 7% ديال الفرق اللي بيناتهم، ما تيكونش بزاف ديال الفرق. لكن لماذا اتجه المستهلك المغربي إلى معدن الألمنيوم واختار هذه المادة المعدنية عوض الأبواب والنوافذ المصنوعة من مادة الخشب؟ الالومنيوم كيوفى يعني مزايا متعدده، منها انه كيوفى على الشخص يعني هذاك لونتروتيان، لان بالنسبه للخشب الانسان اللي كان كيستعمل الخشب من قبل في النوافذ كيحتاج دائما الفيرني، كيحتاج داك الطلاء باش يحافظ عليه من الرطوبه، كيحتاج لونتروتيان يعني ان انتروتيان دائم. الا ان الالومنيوم فهو كيوفى عليك هذه المجموعه ديال هاد الخدمه فهي كنقولوا بحال خدمه زايده. المهنيون يؤكدون أن أسعار الأبواب المصنوعة من الألمنيوم متقاربة إلى حد كبير مع أسعار منتوجات الخشب. هنا نلاحظ حسب أسعار بعض الحرفيين أن باب من الخشب من نوع بوا روج يكلف المستهلك 1750 درهم، في حين أن باب من ألمنيوم نوع النافذة يقدر سعره ب 1600 درهم، ونوع خشب الأكاجو ب 3000 درهم مقابل ألمنيوم الكونفور ب 2000 درهم، في حين نجد خشب الروكو بثمن 4000 درهم مقابل ألمنيوم سيباليميك ب 2800 درهم. كل نوع ديال لي باق الثمن ديالو، لانه كيف ما قلنا فاش يبغي مثلا الشخص ياخذ عنده خدمه ديال البيبان، يعني كيطلب الفيكس اللي هو واحد لاباغ فيكس اللي كيخدمها كوم نورمو فيكس، كيطلب واحد لاباغ كتسمى زاد اللي كيخدمها في الباب، وكيطلب ان تي ولي باغ بلوز باش كيجمع داك الزاج ديالو وداك الشيء. يعني بهادو كتبقى كل نوع ديال البارة والثمن ديالها، وهو ماشي غالي بزاف، يعني تيبدا ابتداء من 500 درهم القضيب الواحد. من جهة أخرى نجد أن صناعة النوافذ عرفت ارتفاعا في أسعار مقارنة بنوافذ الخشب. فبالنسبة لنافذة طولها متران وعرضها 4 أمتار نلاحظ الفرق بين سعر النافذة المصنوعة من الخشب وسعر النوافذ المصنوعة من الألمنيوم بجميع أنواعه. أسعار تعتبر مكلفة، لكن حاجة المستهلك البسيط إلى أسعار اقتصادية غير مكلفة دفعت بعض بائعي قطع الألمنيوم إلى عرض منتجات مقلدة ومغشوشة رخيصة الثمن. المنتوجات خاصة خاصة المنتوجات اللي الهدف منها انها تطيح الثمن، لان كاين بعض المستوردين اللي هما شنو كيقول كاين يعني خصاص في السوق او كاين طلب في السوق، فاحنا كنجيبوا نجيبوا المنتوج الاقل ثمن. معظم بائعي مواد الألمنيوم بالجملة الذين يتعاملون مع مقاولات نجارة الألمنيوم يلاحظون أن الطلب كبير على المنتوج الاقتصادي أو المنتوج الأقل ثمناً. كاين بعض الحرفيين اللي كيكونوا يعني واخدين مشاريع اقتصادية، يعني فهو كيخضع مثلا المقاول اللي كيفرض عليه مثلا واحد النوع ديال السعر معين اللي إلى ما قبلش هذاك الثمن، فهو ما غاديش ياخذ هذيك الخدمة. إذا فهو كيضطر أنه يقبل الأثمنة رغم أنها كتكون في مستوى منخفض باش يمكن له انه يشتغل مع هذاك المقاول مثلا، لان الا ما اشتغلش مع هذا ومع هذا فغادي يكون عنده مشكل. لهذا فهو كيضطر انه يجي يقلب على منتوج اللي فعلا غادي من بعد ما يتم التصنيع ديال المنتوج وهذا يشيطلوا فيه واحد النصيب يعني من الربح. لهذا فهو كيلتجئ كيقلب وكيقول لك بانني بغيت منتوج يكون اقتصادي، لهذا كيجي كيقلب على منتوجات أقل ثمن. لكن هذا النوع من المعاملات في القطاع لا شك أنه سيدفع بالمستهلك إلى فقدان الثقة في منتوج الألمنيوم. اللي وقع في الألمنيوم اليوم أن كاين كثير من البروفيليات اللي وصلت لواحد اللي عندها اون ريبيوتاسيون، عندها واحد لا ريبيوتاسيون مزيانة، واللي قاموا المستوردين
يعني بالتقليد ديالها. كاين ما يسمى بالمنتوجات المقلده اللي كتقدم للمستهلك على انها هي المنتوج الاصلي، ولكن وبنفس الثمن، بنفس الثمن ديال المنتوج الاصلي، الا ان كاين غش ديال الحرفيين، بعض الحرفيين اللي كيلتجؤوا لهذا باش يكون يعني النسبه ديال الربح ديالو جد مرتفعه. غش يعلمه الحرفي ويعرف مواصفاته، لكن المستهلك لا يمكنه معرفة ذلك حتى يصطدم بصدأ ألمنيوم من نافذته أو باب بيته. بالنسبه للالومنيوم المستورد كاين شي حوايج. اولا من ناحيه الجوده، حتى البروفيل كيكون ضعيف شويه، كيكونوا كما قلنا لي زاكسيسوار كلهم ما كيكونش ادابطابل معاه. لي طونشيتي على حساب البرد، على حساب الشتاء، على حساب سميتو كيبينيتري الالومنيوم. حتى من الاكسيداسيون كيصدي، كتخلي في الميتالورجي ملي كيكون مخلط المعدن اون فوا كيتوشي الماء ولا شي حاجه كيبدا البوراج. أمر دفع أغلب المهنيين إلى دق ناقوس الخطر منتوجات صينية وبعضها من دول عربية أثرت بشكل سلبي على القطاع وساهمت في تراجع أرباحه. كاين الصناعه ديال الشينوا اللي يعني رديئه، يعني بالنسبه للماده ما كتكونش ماده صافيه، يعني الالومنيوم تيكون مخلط بشي حاجه اخرى. بالنسبه للسمك ديالو اللي كيلعب دور حتى باش يكون صحيح، وهذا تيكون رقيق بزاف. بالنسبه للصباغه ديالو الطالع يعني كتكون غير ماشي بالفران، بالعكس السلعه مثلا ديال مثلا هنا في المغرب يعني ديال اللوزين كتكون الصباغه ديالو بدرجه حراره عاليه، يعني كيقاوم حتى التغيرات ديال الطقس، بالنسبه للصهد، بالنسبه للشمس، بالنسبه للبرد تيكون ليبيسور ديالو معقول، يعني الشر ما تيكون مزيان واقف. حوالي 5 شركات كبرى بالمغرب تنتج مواد الألمنيوم، تنتج ما يعادل 35,000 طن في السنة. شركتان فقط من بين ال5 شركات هي التي تعتمد في إنتاجها على معايير دولية، معايير تستخدم في صناعة وتحويل معدن الألمنيوم. بالنسبة للمستهلك المغربي أنا كنصحو أنه يمشي ياخذ المنتوج المغربي، لأنه هو المنتوج اللي أقل شكا. المنتجين المغاربة وكاينين معروفين اللي عندهم دي سيرتيفيكا دو كاليتي، دي لابيل دو كاليتي معروفين، اللي تيستعملوا لا بروميير فيزيون، ما تيستعملوش الميطال مخلط، معروفين في السوق. كاع الناس ديال السوق المغربيه كيعرفوهم. يعني كنشدوا ماده اوليه 99.7% بور، تندوزوها في واحد البروسيس اللي هو كيطابق المعايير الجوده افنوغ. ما عندناش دي نورم لوكال، دونك كناخذوا لي نورم فرونسيز. إنتاج وطني بمواصفات عالمية يقدر ب40% من الطاقة الإنتاجية التي تعتمد على المادة الخام المستوردة. هو المنتجين ديال الالومنيوم في العالم ما كترش. منتجين كنهضر على الالومنيوم الخام، يعني اللي كيشدوا لا بوكسيت وكيحولوها باغ ان بروسيسوس ديليكتروليز للسيلندر اللي حنا كنستعملوه. الماده الاوليه ديالنا ماشي كتار، هما شركات ملتي ناسيونال معروفين، وحاليا كاين بزاف منهم اللي هما مبازيين في دول الخليج، بما ان تما كاينه الانرجي رخيصه. كيدخل المغرب حتى هو ما كيخلصش الديوانه، ما فيش مشكله، موجود، وعندنا معهم اتفاقيات كنجددوها كل عام، ما كايناش مشكله في الماده الاوليه. تكاليف الألمنيوم تبقى مرتفعة الثمن. المهنيون يرجعون السبب إلى غلاء المادة الخام في الأسواق العالمية. هو سلسله الانتاج ماشي مكلفه، هو اصلا المعدن غالي ومعروف الثمن ديالو في البورصه. يعني واحد 70% ديال الثمن ديال باره ديال الالومنيوم، 70% راه هو معدن اللي هو مشري مازال ما حطيتيش في يدك، مازال ما صنعتيش. بما انه كيتستريطا في بورصه ديال لندن، هو خاضع للعرض والطلب عالميا، ماشي غير في المغرب ولا في المنطقه ديالنا. ولا معدلات إنتاج الألمنيوم المحلي الطلب عليها يفوق العرض، دفعت السوق المغربية إلى استيراد حوالي 60% من دول آسيوية وعربية، لكنها واردات معظمها مغشوشة ومعروضة بأرخص الأثمان. المنتوج المغربي منتوج ذو جودة عالية وكيحترم معايير دولية ديال الجودة.
هذه المعايير الدوليه كاينه على برا، وحنا لي برودكتور ناسيونو اختارينا اننا نلتزموا بهم، ما فرضهم علينا حتى شي واحد، لان لحد الان مازال ما كاينينش دي نورم مغربيين. ولكن للاسف كاينه منافسه غير شريفه من طرف المنتوجات اللي جايين من بعض الدول الاسيويه ومن بعض الدول العربيه، خاصه اللي ما عندناش معاهم، اللي عندنا معاهم دي زاكور دو ليبر ايشانج، كي واللي كيشكلوا هادو ما تيحترموا حتى شي معايير جوده، وكيشكلوا خطر على السلامه ديال المواطن ديال المستهلك. تشير معطيات وزارة الصناعة والتجارة أن حوالي 21167 طن من منتوجات الألمنيوم الجاهزة تم استيرادها في سنة 2010 لوحدها بنسب مختلفة، نسب توضح استيراد السوق المغربي لهذه المنتوجات من دول عربية ودول أوروبية، بالإضافة إلى بعض الدول الآسيوية. منتوجات في سوق الألمنيوم لا يمكن للمستهلك أن يفرق بينها، تختلف فقط في الأسعار. المستهلك البسيط لا شك أنه سيختار أرخصها ثمناً. ملي كيمشي المواطن ولا المستهلك وكيلقى في السوق أنهم جوج ديال لي سيستيم بيناتهم فرق ديال الثمن كبير، خصو يعرف بأن هذاك ما يمكنش يكون كله ربح ديال المنتج. الفرق بين هذوك لي سيستيم بجوج هو ان واحد مخاضع مجهول الهويه وما خاضع حتى شي معايير ديال الجوده، والثاني معروف فين تصنع ومعروف اللي يعني حتى لو وقع لك معاه شي مشكله غتعرف مع من تهضر. بالنسبه للمنتوج الاخر راه يقدر يكون مخلط، وشفنا في بعض الحالات الومنيوم مصدي، يعني حاجه غير طبيعيه. الالومنيوم ما كيتصداش. المهنيون وموزعي الألمنيوم في مختلف أرجاء المملكة يؤكدون على جودة المنتوج المغربي وفعاليته في مقاومة ظروف الجو والبناء. المنتوج الوطني هو المنتوج الأكثر جودة. علاش؟ لأن المنتجين المغاربة كيبان لي كيحاولوا يلتزموا بالمعايير الدولية وربما بالأحرى المعايير الأوروبية، لا من ناحيه ديال الصفاء ديال الماده الخام، الصفاء ديال الماده الخام اللي كيخدموا بها اللي هو الالومنيوم اللي عنده اللي كيختلفوا، فكذلك الالومنيوم كالذهب ولا النحاس كاين معايير، مثلا كاين يعني الجوده العاليه والجوده المتوسطه، فهما كيخدموا بالجوده يعني العاليه اولا من ناحيه. ثانيا السمك، فالسمك ديال المنتوج اللي كيخدموه المنتجين المغاربه كيكون دائما يعني اكبر سمك بالمقارنه مع المنتوجات اللي كتجي مستورده يعني من السوق العالميه. هذه من ناحيه. ثالثا ان يعني الالومنيوم شكون اللي كيزيد يعطيه الجوده؟ فاللي كيعطي الجوده الالومنيوم هو مجموع العمليات اللي كتتم من بعد من التصنيع، فكيتم تصنيع البروفيل الا انه كيخضع لواحد المجموعه ديال المعالجات كيماويه. معايير عالمية تعتمدها الصناعة المغربية، مختبرات مؤهلة علمياً تتابع مراحل إنتاج مواد الألمنيوم من المادة الخام إلى المنتوج النهائي. في لابوراتوار كنقوموا بمراقبة جودة المنتوج، كنديروا لي زاناليز شيميك لي زيسي ميكانيك. لي زيسي ميكانيك كنديروا منهم لومبوتيساج، اسي او شوك، بلياج، tout ce test là pour assurer la garantie des produits finis. هاد لي زيسي هادو كنديروهم انطلاقا من معايير دوليه. صناعة مغربية استطاعت أن تجد لها مكانا في السوق العالمي الخاص بصناعة وتحويل الألمنيوم. العمل في إطار معايير الجودة العالمية هدف جل الشركات الكبرى المغربية. المادة الأولية أصلا تخضع لمراقبة الجودة، خاصها تكون توفر على سيرتيفيكا داناليز شيميك. من بعد فاش اول خرجه ديال لو بروفيل مي تيخرج من لا فيليير، في هذيك الحاله تناخذوا 1 متر سكون ابل ايشونتيون دو بروميي متر، تنعبروا لو بوا ديالو، تنعبروا ليبيسور ديالو، تنعبروا سكون ابل لا جيومتري كيف داير هو، واش ديفورمي ولا با ديفورمي، لا سيرفاس ديالو كيفاش دايره. مجموعه من المعايير اللي تطابق المعايير الدوليه ديال منظمه افنور، عاد باش من بعد اون فاليد هذاك لو برودوي. شركات استطاعت الحصول على شهادات عالمية تؤكد للمستهلك صفاء المنتوجات الوطنية من أي خلط. عندنا دو سيرتيفيكا
دو فاليداسيون ديال سيرتيفيكا برودوي اللي تسلمتهم لنا مؤسسه دوليه في زيوريخ. يعني هي تتراقب لنا بعد الجوده كل 6 شهور. يعني في صفه دوريه حنا مراقبه الجوده هي كما تيقولوا الهم الاكبر والميدان اللي كنخدموا فيه اكثر، يعني باش لحقاش حنا بغينا نحسنوا السمعه ديالنا، السمعه ديال المنتوج ديالنا. إنتاج وطني اعتمد على خبرة مغربية 100% تشرف على دورات الإنتاج ومراقبة الجودة بشكل علمي دقيق. عندك لي في بوا واللي تيدوز في لاتولي لاكاج ضروري يدوزوا من المراحل ديال كما تقولوا معالجه قبليه. هذه المعالجه قبليه اللي فيها مجموعه من الاحواض اللي تكون الحوض تيحتوي على ماده كيميائيه، من بعد تولي دي غانساج انسي دو سويت. كاينه واحد توتين سيري ديال لي زيتاب دو برودكسيون كونسيرنون لو بري تريتمون. من بعد لو برودوي تنخليوه كما تيقولوا تسقطر من الماء باش يكون ما فيش ليميديتي، ما فيه حتى حاجه، عاد باش من بعد تندوزوا المرحله ديال الصباغه. تطوير المنتوج المغربي أمر دفع بالمنتجين إلى خلق أشكال وألوان جديدة لمسايرة التطور الحاصل في مجال البناء والتشييد. لا اللي هي ديال اللوزين اللي مضمونه، ولوزين كتكون عنده شهاده الجوده يعني حاجه مزيانه، وكاين سلعه اللي كتكون مثلا ديال الشينوا ولا مزوره ولا. أسعار رخيصة تصل إلى 20 درهم للقطعة، وأخرى باهظة الثمن تفوق 1000 درهم، جعلت المستهلك يقف أمام منتوجين: منتوج رخيص لكنه مغشوش، ومنتوج ثاني باهظ الثمن لكن جودته عالية. أمور جعلت حسابات المستهلك العادي والمقاول تقف في انتظار حماية منتوج الألمنيوم الوطني.